بسم الله الرحمن الرحيم. ايوه دكتور، بالنسبه لدكتور لمرور الاكل في داخل الدايجستيف سيستم بيبدي ازاي ويكون اتجاهه عامل ازاي في الابقار والجاموس؟ بصفة عامة الأكل بيعدي من فتحة الفم. طبعا في الأبقار والجاموس عندنا اللسان بيبقى ليه دور مهم جدا في عملية جمع الأكل أو بنقول عليها البريهنشن، بيحرك لسانه البقر أو الجاموس ويلم بيه الأكل. وموجود في الفم ما يعرف بالبقة البابلي، تبقى كونيكال ان شيب، بتساعده في عملية دخول الأكل وعدم رجوعه للخارج مرة أخرى، وخاصة أثناء عملية الاشترار أو عملية الرومينيشن. المهم بيطلع الأكل يتحرك في الأورال كافيتي هنا فوق اللسان وفي الأورال كافيتي بصفة عامة، ويعدي من على المنطقة العالية بتاعت اللسان دي اللي احنا بنسميها منطقة التورس لينجوي، ويوصل تكون الهارد بلد هنا ابتدت تخلص، ويبقى عندي ما يعرف بالسوفت بلد أو الحنك الرخو. السوفت بلد الطبيعي الوضع بتاعها ان هي موجوده قدام الابيجلوتس ونازله على الطنج كده، فتبتدي البولس عايزه تعدي تروح للاسوفجس هنا اهو. فقدامها مشكلتين. اول حاجه للبلعه الغذائيه، لازم الستاره اللي نازله دي السوفت بلد دي لابد ان الستاره دي تترفع لفوق. فالبلعه الغذائيه تترفع السوفت بلد عن طريق عضلات بترفعها وعضلات بتأثرها اللي هي الماسلز سوفت بلد، وتبدا البولس تيجي تعدي. خلاص السكه اتفتحت هنا في المنطقه دي، هتعدي، بس هيبقى في مشكله ثانيه ان فتحه اللارنكس او الحنجره مفتوحه، فالبولس ممكن تقع فيها وتنزل على الريسبيراتوري سيستم والحيوان يحصل له مشاكل او درينشن نمونيا او ما شابه. فلابد ان فتحه الاديتاس لارنجيس او فتحه الحنجره بتتقفل، فيبتدي اللسان يرجع لورا وعضلات تشد الحنجره لقدام. المهم يتقفل الاديتاس لارنجيس، وتبدا البولس تنط من فوق الاديتاس لارنجيس اللي مقفول بنسميه اللارنجيال كراون، وتعدي تروح داخله في فتحه الاسوفجس. طبعا المنطقه هنا اللي فيها السوفت بلد دي هي منطقه الفارنكس البلعوم. الجزء الاسفل الفارنكس ده اللي بسميه الاوروفارنكس اللي هو امام تحت السوفت بلد هنا كده، والجزء اللي فوقيها ده اللي بسميه اللارينجي فارنكس او النيزوفارنكس. النيزوفارنكس الجزء العلوي اللي هو فوق السوفت بلد، واللي تحت هيبقى الاوروفارنكس. عدت البولس من منطقه الفارنكس وعدت فوق اللارنكس ودخلت على المريء او الاسوفجس وتبدا تتحرك. اللي احنا برضو نحب نقوله ان الاسوفجس في جزء منه بيبقى عباره عن سموث ماسل فايبرز بتتحرك بريستالتيك موفمنت، وفي جزء منه بيبقى فيه ستريتد او سكيليتال ماسل فايبر، وبنلاحظ ده في اللون، بتبقى واحده لونها فاتح اللي هي السموث ماسل فايبر، والجزء الثاني بيبقى لونه غامق اللي هو السكيليتال ماسل. يفضل البولس ماشي معدي في الاسوفجس عن طريق البريستالتيك موفمنت، حركه اللي هي البريستالتيك موفمنت، زي ما يكون عندك معجون الاسنان كده تضغط على جزء فالجزء ده يندفع، وهكذا ينقبض المريء يزق جزء زي قلنا زي معجون الاسنان، وتعدي البولس من الاسوفجس. طبعا زي ما حضراتكم شايفين الاسوفجس ليه اجزاء مختلفه. اولا في جزء من الاسوفجس موجود في الرقبه، ده بسميه السيرفايكال بارت اوف ذا اسوفجس، وفي جزء ثاني من هنا من عند الثراسيك انلت، هنا المفروض مكان الفيرست ريب كده، فبتعدي الاستراكشرز من المنطقه الضيقه دي اللي هي بنسميها الثراسيك انلت، وتبدا تدخل في الثراسيك كافيتي. لما يعدي الاسوفجس في الثراسيك كافيتي، طبعا هو الكورس بتاع الاسوفجس بيبقى ماشي فوق الحنجره في البدايه، فوق الكريكويد كارتريج بتاع اللارنكس اللي هي اخر غضروف من غضاريف الحنجره، وبعدين يفضل ماشي فوق التراكيه وينزل على الناحيه الشمال للتراكيه، وعند الثراسيك انلت يرجع تاني يمشي فوق التراكيه، والاورتيك ارش يزقه يجيبه على الناحيه اليمين، وفي الاخر خالص ده كل ده الثراسيك بارت.
الطبيعي ان في معظم الحيوانات غير الابقار والجاموس ان الاسوفجاس ليه 3 اجزاء، سيرفايكال بارت وجزء في الصدر ثوراسيك بارت، في جزء في الابدومين بيبقى فيري شورت اسمه ابدومينال بارت. في الخيل قد يصل طول هذا الابدومينال بارت الى حوالي 10 سم، انما بنجد في الابقار والجاموس ان هذا الابدومينال بارت از ابسنت، يعني بمعنى ان الاسوفجاس هيعدي من الثوراسيك بارت وبعدين يلاقي هنا عندي الديافرام، ويبتدي اول ما الاسوفجاس يخرج من الديافرام يلاقي الايه؟ المعده اللي هنتكلم عنها دلوقتي. فالمعده الاسوفجاس ما بيلحقش يمشي في الابدومين، حتى الشورت بارت يكاد يكون مش موجود، بنقول نو ابدومينال بارت في الاوكس او الابقار والجاموس. هنبدا دلوقتي نتكلم عن الاستومك. طبعا احنا عارفين ان الابقار والجاموس دول هيربيفورز او اكلات عشب، ومن ثم لابد ان يتم عمليه تخمير لهذا العشب عشان يتهضم السلولوز والحاجات اللي موجوده فيه. الحصان برضه هيربيفورز، الحصان والفصيله الخيليه كلها هيربيفورز او اكلات عشب. الحيوانات دي ربنا سبحانه وتعالى عمل لهم لابد ان يبقى في مكان يحصل فيه فيرمنتيشن او تخمر البكتيريا، تساعد في تخمر السلولوز وتحلله، وبالتالي يبتدي ينتج من هذا الفيرمنتيشن ان يطلع الفولاتايل فاتي اسيدز، ويبتدي الحيوان يمتصها من المكان اللي حصل فيه التخمر ده. طب ايه هو الوعاء او الاناء اللي هيتم فيه عمليه الفيرمنتيشن؟ تمام؟ وهل هو موجود في الامام ولا في الخلف؟ فبقى في حيوانات عندنا هذا الوعاء الكبير اللي هيستوعب هذه الكميه من السلولوز موجود قدام، فدي بنسميها بري فيرمنتر انيمالز زي الابقار والجاموس والمقطرات بصفه عامه والجمل والاغنام والماعز. وفي بعض الحيوانات عندهم الفيرمنتيشن هيتم ورا خالص في الامعاء الغليظه زي الخيل وزي الارنب وزي الفيل، كل دول عليهم بوست فيرمنتر. فهنا هنلاقي ان الرومن او المعده في المقطرات او الاوكس بالتحديد والابقار والجاموس بنقول ان هي مالتي لوكيولار كومباوند. مالتي لوكيولار يعني هي اكثر من غرفه. لو بصينا على اي معده بتاعت الحيوانات دي بنقول ان هي مالتي لوكيولار كومباوند، يعني عباره عن اكثر من كومبارتمنت، من اوضه. وفي ناس بتغلط وتقول ان هي مالتي ستومك، يعني لا، هو مفيش حاجه اسمها مالتي ستومك. كل الحيوانات عندها معده واحده، انما هذه المعده قد تكون يوني لوكيولار او مالتي لوكيولار. فالاوكس مالتي لوكيولار، في زي ما احنا شايفين في اوضه وفي اوضه وفي اوض، فاربع غرف موجودين عندنا في الاوكس. دي طبعا معده جوت او ماعز، انما واضح ان في هنا المعده مركبه من اكثر من جزء. غير الانسان وغير الخيل، دي معده حصان اهي. شايفين اولا ان هي اوضه واحده، شنطه واحده، وان كومبارتمنت. بغض النظر الميوكس ممبرين عندنا نوعين، فبقت كومباوند، جلاندولار اللي هو الغامق ده، والفاتح ده اللي هو امتداد للغشاء المخاط المبطن للمريء بيبقى نون جلاندولار. انما واضح ان المعده بتاعت الحصان مونولوكيولار. هنا الاوكس مالتي لوكيولار. ولو احنا لاحظنا ان المعده بتاعت الحصان حجمها صغير جدا اذا مقارن بحجم الحصان. معقوله دي معده الهورس او معده الدونكي؟ هي ده الحجم الصغير. طب ازاي هيحصل فيها فيرمنتيشن هنا؟ وازاي يحصل دايجيشن للسليلوز؟ لا، مش هيحصل دايجيشن للسليلوز. طب ليه؟ امال هيحصل فين؟ قلنا هيحصل ورا في اللارج انتستين وفي السيكم، ويبقى بوست فيرمنتر. ودي ربنا سبحانه وتعالى عاملها لحكمه في الخيل، ان الفيرمنتيشن يحصل في الخلف ما بيحصلش لقدام، لان الخيل الوسيله بتاعت الدفاع بتاعها ما عندوش قرون وما بيعيش في قطيع، فالهرب هو الوسيله بتاعت الخيل يجري. فمش معقوله انا ربنا سبحانه وتعالى يحط له حاجه ثقيله قدام تعوق الانطلاق بتاع الخيل. دي نقطه. النقطه الثانيه ان لما هنشوف الانتستين في الخيل والسيكم مش متثبته جوه الجسم كويس خالص، فبتتحرك تروح وتيجي مع التنفس، عامله زي البستون او عامله زي المكبس بيزق الديافرام، وبالتالي يزق الرئه عشان يخرج الهواء ويرجع تاني يسحب كميه هواء. فليها دور تاني برضه بيساعد الحصان في السرعه ان هو ياخد هواء كتير وكميه كبيره من الهواء اثناء الجري بتاعه والانطلاق والفرار من الحيوانات، على عكس الابقار والجاموس اللي عندها قرون وبتعيش في قطيع، فبقت بري فيرمنتر. لو جينا نتكلم على المعده بتاعت الاوكس بنقول ان هي عباره عن مجموعه من الكومبارتمنتس، 4 غرف. الثلاثه الاولانيين اللي هم موجودين بعد المريء دول يعتبروا البرو فنتريكولس 3 كومبارتمنت،
والجزء الرابع اللي هو المعده الحقيقيه اللي هو الابوميزم، ده الفورث كومبارتمنت. اول جزء في الاجزاء دي اللي احنا بنسميه الريتيكولم اهو، ده الجزء اللي هو مباشره ورا الديافرام. احنا عندنا هنا في القلب وفي هنا الديافرام المفروض هنا بيفصل الاثنين، وفي جزء من ايه؟ من اللنج اهو. كل ده كده عباره عن الرئه اهوت. الرئه موجوده عندنا في المنطقه دي، وهنا ادي الايه؟ الهارت. وطبعا ده الاسترنم اهوت. وبعد الديافرام على طول هلاقي في اول كومبارتمنت من المعده اللي هي بنسميها الايه؟ الريتيكولم. وبعدين كل الجزء الكبير ده اللي بسميه الايه؟ الرومن. كل ده عباره عن الكرش. زي ما احنا شايفين الكرش ده يمثل اللارجست كومبارتمنت، حوالي 80% من الكباسيتي بتاعت المعده بيمثلها الايه؟ الرومن او الكرش. ولو حبينا نتكلم او نصف هذا الكرش زي ما انتم حضراتكم شايفين، هو موجود على الناحيه الشمال ليفت تو ذا ميديان بلين، وعامل احتلال كامل للبطن. البطن بصفه عامه في الابقار والجاموس حجمها اوسع من من البطن في الخيل، لان الضلوع بعيده عن بعضها، وعدد اللمبر فيرتبري مساحتها اكبر، فكل ده بيخلي البطن بتبقى في الابقار واسعه جدا. الرومن او الكرش واخد مساحه كبيره قوي من الايه؟ من الابدومن، محتل النصف الايسر من الايه؟ من البطن تقريبا كله، وكمان جزء من الناحيه الايه؟ اليمين. ولو استثنينا الريتيكولم هلاقي ان الرومن واصل لغايه البلفيك انلت، يفضل يرجع لورا لغايه ما يصل الى منطقه الحوض. منطقه الحوض ضيقه، كمان مش هينفع يخش في منطقه الايه؟ البلفس، فهو بيمتد اكستنت تو ذا بلفيك ايه؟ انلت. الرومن فور ديسكريبشن بنقول ان هو ليه دورسال كيرفتشر، وليه فنترال كيرفتشر، وليه كرينيال اكستريميتي، وليه كودال اكستريميتي. تمام؟ وزي ما اتفقنا المنطقه اللي هيفتح فيها الاسوفيجاس دي جزء من الايه؟ من الرومن. هو في الحقيقه جزء مشترك بين الرومن والريتيكولم، انما هو تابع للايه؟ للرومن. ولما هنشوفه من الداخل بنسميه اتريوم رومنس او رومينال اتريوم. برضو من الملاحظ هنا ان وجود الايه؟ الطحال او السبلين على الرومن. ده هنا كل ده عباره عن السبلين او الطحال موجود على الرومن. الرومن في الحقيقه بيبدا من عند السيفنث انتركوستال سبيس لغايه البلفيك انلت. يعني السيفنث انتركوستال سبيس احنا عارفين المسافات اللي بين الضلوع، من عند رقم 7 لغايه مدخل الحوض موجود الايه؟ الرومن، ومن السقف لغايه الفلور بتاع الابدومن من فوق لتحت. تمام؟ وبالنسبه للاسطح بتاعه الرومن بنقول ان هو ليه سطحين، سطح على الناحيه اليسار وسطح على الناحيه اليمين، او ليفت سيرفيس ورايت سيرفيس، او بارايتال سيرفيس وفيسرال سيرفيس. السطح احنا دلوقتي الحيوان وشه كده، دي الناحيه اليمين اهيت، فالسطح اللي مواجه للاحشاء والفيسرا ده بسميه الايه؟ الفيسرال سيرفيس اللي مش باين قدامنا. اما هذا السطح بيبقى ملامس وملاصق لجدار البطن، ده اللي بسميه البارايتال سيرفيس، بيبقى تقريبا ملامس لجدار البطن وللديافرام، وباستثناء بس المنطقه اللي فيها السبلين، هي دي اللي هي مش هتبقى ايه؟ ملامسه لجدار البطن، تبقى ملامسه لايه؟ ريليتد للسبلين او الطحال. الاستومك بتاع او الرومن بالتحديد اتفقنا ان هو ليه اجزاء، بس وجدنا كمان ان الرومن ده مقسم الى اوض، مقسم عن طريق حاجه تعرف بالرومينال جروفز. والرومينال جروفز لو حبينا نرسمها او نتخيلها، لو انا متخيل مثلا الرومن زي الصندوق كده مجازا اهو، لو ده الرومن هلاقي ان على الرومن ده من الخارج في مجموعه من الجروفز. واحد هنا لو الحيوان مثلا وشه كده، لو ده كرينيال وكده كودال ودورسال وفنترال، لو الحيوان كده يبقى دي الناحيه اليمين، فهلاقي في جروف ماشي بالطول كده اسميه رايت لونجيتيودينال جروف. رايت لونجيتيودينال جروف كويس. وبعدين يجي من الامام كده يمشي بالعرض اسميه كرينيال ترانسفيرس جروف. كرينيال ترانسفيرس جروف
وده رايت لونجيتيودينال جروف. ويلف من على الناحيه الشمال، يبقى هنا زي ما بكون جايب حزام وبحزم الايه الرومن، يبقى في رايت لونجيتيودينال جروف وفي كرين ترانسفيرس جروف، وبعدين في واحد تاني ماشي كده ليفت لونجيتيودينال جروف، وبعدين في واحد كمان هيبقى هنا بالعرض ده اللي هيبقى ايه؟ الكودال ترانسفيرس ايه؟ جروف. تمام؟ يبقى كده عندي في كودال ترانسفيرس جروف وفي ليفت لونجيتيودينال جروف. بنلاقي كمان ان اولا اللونجيتيودينال جروفز دول بيقسموا لي الرومن الى اوضتين، يعني الى اوضتين كبار قوي. احنا هنا عندنا دي عينه ثانيه اهي برضو، خلينا هنا نفس لو قلنا ان ده الاتجاه ده الرايت اهو، الحيوان وشه كده يبقى ده الرايت سيرفيس، وهنا ده الليفت سيرفيس، ده الرومن زي ما قلنا بتاع جود. فالرومينال جروفز دي عباره عن لونجيتيودينال جروفز، دي لونجيتيودينال جروف، ده الليفت لونجيتيودينال جروف. في قسم لي الرومن كله الى شنطه فوق وشنطه تحت. الشنطه اللي فوق دي بسميها دورسال رومينال ساك، والشنطه اللي تحت بسميها فنترال رومينال ساك. يبقى هنا في عندي هيبقى في دورسال رومينال ساك وفنترال رومينال ساك. هنلاقي بقى حاجه كمان، هلاقي ان الرايت لونجيتيودينال جروف ده يطلع منه جروف تاني على الناحيه اليمين كده، اسميه رايت اكسسوري جروف، رايت اكسسوري جروف. واللي على الناحيه الشمال برضو هيطلع منه ليفت اكسسوري جروف. ولكن الرايت اكسسوري جروف ابص الاقيه بيكمل ويروح نازل تاني لاحم مع يتحد تاني مع مين؟ مع الرايت لونجيتيودينال جروف. وهذه المنطقه من سطح الكرش، المنطقه اللي اصبحت محبوسه ما بين التو جروفز دي اللي بنسميها الرومينال ايلاند. رومينال ايلاند او انسولا برومينس. انسولا برومينس. يبقى الرومينال ايلاند هي عباره عن الرومينال سيرفيس between right longitudinal groove and right accessory groove. طب هل في على الليفت نفس الكلام؟ لا، الليفت اكسسوري جروف ما بيتحدش مع الليفت لونجيتيودينال جروف. اثري ما بيكملش. تمام؟ طيب هل في جروفز ثانيه؟ قال لي قلت له ايه؟ الرايت لونجيتيودينال جروف في الاخر خالص، الرايت لونجيتيودينال جروف بيديني جروف ثاني ناحيه فوق كده، ويدي جروف ثاني ناحيه تحت، والليفت برضه يدي جروف لفوق والجروف لتحت. دول بسميهم ايه؟ بسميهم الكوروناري جروفز. سميهم كوروناري جروف. ده احنا دلوقتي على الناحيه اليمين يبقى ده رايت دورسال كوروناري جروف، وده هيبقى ايه؟ رايت فنترال كوروناري جروف. وعلى الناحيه الشمال برضه هيبقى فيه ايه؟ ليفت دورسال كوروناري جروف وليفت فنترال كوروناري جروف. طيب خلينا نعد الجروفز كده اللي احنا خدناها لغايه دلوقتي. انا في عندي 2 رايت و2 ليفت لونجيتيودينال، ادي كده 2 و2 كرين ترانسفيرس، بنقول عليهم كرين ترانسفيرس جروف او كرينيال جروف. ساعات بنقول عليهم كرينيال جروف وكودال جروف. يبقى كده 4 و2 اكسسوري، يبقى كده 6 و4 كوروناري، 2 يمين دورسال وفنترال و2 شمال دورسال وفنترال، 10. يبقى كده ايه؟ 10. كويس؟ 10 كوروناري، 10 رومينال جروفز. في جروف تاني لسه ما قلناهوش بين الرومن وبين الريتيكولوم. هذا الجروف احنا عندنا لو متخيلين الريتيكولوم هيبقى موجود هنا قدام الايه؟ قدام الرومن. هنا كده هيبقى في عندي الريتيكولوم موجود امام الايه؟ الرومن، وبين الرومن وبين الريتيكولوم هيبقى في هنا جروف. هذا الجروف اسميه رومنو ريتيكولار جروف. نعم. اسميه رومنو ريتيكولار جروف. كل الجروفز دي معموله بيمشي فيها، هي بتحزم الايه؟ الحجم، بتحاول مساحه كبيره في حجم قليل، بالاضافه الى ان بيبقى بايت فيها البلاد فيزلز والنيرفز والليمفاتكس بتاعت الرومن. احنا هنلاقي ايه؟ في عليها فات كده، انما لو سلكنا وشفنا هنلاقي البلاد فيزلز بتبقى ماشيه جوه هذه الايه؟ الجروفز، ومعاها الاعصاب بتاعت الايه؟ الرومن. تمام؟ كل الجروفز دي من الخارج يقابلها من الداخل ما يعرف برومينال بيلرز. كل الجروفز من الخارج، يعني الرومينال جروفز دي اهيت، يقابلها من الداخل. لو انا بصيت هنا كده
يقابله من الداخل هنا كده في حاجه اسمها رومينال ايه؟ بيلرز، البروزات دي كل دي اسمها رومينال بيلرز. كل الرومينال جروفز يقابلها رومينال بيلرز باستثناء الايه؟ الرومينال ريتيكولار جروف. هنا ادي الرومينال بيلرز وهنتكلم عنها بالتفصيل وهنشوفها لما نيجي نتكلم على الانتيريور بتاع الايه؟ الروم من الداخل. انما الرومينال ريتيكولار اللي بين الريتيكولم وبين الرومن دي، الرومن ريتيكولار جروف ده ما بيقابلوش من جوه بيلر، انما يقابلوا فولد. يقابلوا فولد، اسميها رومن ريتيكولار ايه؟ فولد. وهي دي اللي انا بحسها في لما باجي انا بحس 2 فولد لو انا دخلت من الناحيه الشمال عشان اعمل رومونوتومي واوصل مثلا لفورن بادي موجود في الريتيكولم، فبعدي على الكرينيال ترانسفيرس جروف، وبعدين بعدي كمان على الرومن ريتيكولار ايه؟ جروف، الاثنين دول. تمام؟ وتبقى ايدي بقت ايه؟ في قلب الريتيكولم. طبعا زي ما اتفقنا احنا الحاله اللي احنا كنا بنتكلم عنها بيبقى ساعات في بعض الفورن بادز زي المسامير تيجي هنا ادي القلب اهو كده، فالمسمار ده يدخل في قلب الريتيكولم، خاصه زي ما نشوف الايه التركيب بتاعه دلوقتي عامل زي خلايا عسل النحل كده. المسامير دي لو او الفورن بادز او الوايرز، الاسلاك ساعات بيبقوا رابطين بيها البلاد بتاعت التبن او باي سبب، او ان البقره بتلم الاكل وبتبلع مره واحده كطبيعه من طبيعتها، لان هي زي ما بنقول زمان كانت الحيوانات دي حيوانات غير مستأنسه وكانت فرائس، فكانت متعوده في البيهيفير بتاعها ان هي تاكل الاكل بكميه كبيره جدا وبعدين تروح تقعد تطلعه تعمل اشترار واحده واحده، زي ما احنا عارفين ان الاكل يرجع تاني في الايه؟ في المريء. وهنا طبعا برضو ما ننساش ننوه ان المريء في الابقار وفي الجاموس وفي المقطرات شارع ذو اتجاهين، يعني الشارع هنا رايح جاي، غير بتاع الخيل. الفصيله الخيليه الشارع اتجاه واحد بس، الاكل اللي بيخش ما ينفعش يرجع تاني، الشارع اتجاه وان واي والا بياخد ايه؟ مخالفه. هنا بقى الشارع ايه؟ رايح جاي، يعني الاكل يدخل وياخد في المعده، او اثناء الايه؟ الرومينيشن يرجع تاني الاكل للفم ويحصل عمليه الاشتراك. طيب عفوا سؤال دكتور، بالنسبه للاكل اللي يروح للماوث ويحصل له مضغ ماستيكيشن ويرجع مره ثانيه للكرشه، يرجع للكرشه ولا حيعدي للاميزم؟ لا بيرجع للكرش، اصل ده مسار طبيعي، لازم هيعدي على الكرش. ما انا عارف يعني، بس يفضل يخزن مره ثانيه ولا هو حيعدي على الاميزم مباشره؟ لا مش اعتقد هيعدي على الاميزم مباشره، لان هو خلاص مش عن طريق الجروف اللي هو الريتيكولار جروف ومنه للايه؟ للاميزم. تمام؟ لان هو تم هضمه في الايه؟ وخد وقته الكافي في عمليه الفرمنتيشن. طبعا عمليه الفرمنتيشن دي حاجه مهمه جدا بالنسبه للابقار والجاموس، لان هي دي اللي بتولد ايه؟ حوالي 70-80% من الطاقه اللي ايه؟ عن طريق الفولاتايل فاتي اسيد اللي بتطلع دي بتمتص ويستخدمها الحيوان في تكوين الطاقه اللازمه لجسمه. ومن ثم ان الحيوان ده لو توقف عمليه الرومينيشن عنده هتبقى فيه ايه؟ مشكله. يبقى البكتيريا او الميكروفلورا والميكروفونا اللي موجوده في الكرش دي مهمه جدا، وبالتالي ساعات احنا بناخدها من بعض الحيوانات السليمه نبلعها للحيوانات الايه؟ المريضه، على اساس ان هي تعمل انيشيشن لعمليه الدايجيشن مره اخرى. والكلام ده برضه بيحصل في الخيل، وان كان ايه؟ مع الفرق زي ما هنتكلم بعد كده. ده بالنسبه للجروفز بتاعت الايه؟ الروم. لو حبينا نبص على الجروفز هنا، او قبل ما نكمل برضو كلامنا هنا، خلينا نحاول نشوف في رسمه للرومن. دكتور ايه هو اسم الساك ده اللي هنا؟ ما ده اللي احنا هنقوله دلوقتي. احنا دلوقتي هنعمل رسمه نبين فيها اسماء الايه؟ الساكس كلها. فهنخلي الحيوان وشه الناحيه دي، فسي مثلا ده الاسوفاجس اهو، كويس. ف لو احنا قلنا ده مثلا الريتيكولم، وهنا الكرينال ترانسفيرس جروف اهوت، وبعدين هنعمل ايه؟ اللونجيتيودينال جروف كده مثلا، كويس. وبعدين هلاقي هنا في عندي الكوروناري جروفز، وهنا ده الاكسسوري جروف. تمام؟ فهنا دي بسميها الكودو
كودو دورسال بلايند ساك، وهنا كودو فنترال بلايند ساك. تمام. ودي الدورسال رومينال ساك، ودي الفنترال رومينال ساك. تمام. طيب هنا الكرينيال ترانسفيرس جروف اللي هو ده، اللي هو في قلب الرومن ده برضه. فهنا قال لي طب يا معنى كده ان مفيش كرينيال دورسال بلايند ساك وكرينيال فنترال بلايند ساك؟ قال لي لا، في منطقه نقدر نعتبرها ما يعادل الكودو دورسال بلايند ساك، اللي هي بسميها منطقه الاتريوم برومينس. تخيليا تقريبا. كويس. واللي تحت هنا دي، يعني كل دي المنطقه دي كده، كل دي بقول عليها اتريوم برومينس. مش تخيليه، هي منطقه موجوده، بس يعني ايه مجازا احنا نقول ايه كانها تعادل دي، او هي دي ورا يبقى دي قدام. تمام. هنا كودو دورس كودو فنترال بلايند ساك هنا بيقابلها جزء بسميه رومينال ريسيس. بسميه ايه؟ رومينال ريسيس. يعني دي تعادل او تقابل الايه؟ الكودو فنترال. تمام. يبقى في هنا كل ده الايه؟ الرومينال اتريوم اهو، وهنا طبعا ده الايه؟ الريتيكل. فدي غرف اتكونت نتيجه وجود هذه الايه؟ الجروفز والميازيب او الاخاديد اللي موجوده على سطح الايه؟ الكرش من الخارج. تمام. لو حبينا نبص على منظر من الناحيه اليمين، طبعا هنا المنطقه دي اللي احنا بنقول عليها منطقه الايه؟ الكاردياك ايه؟ اوبننج، المنطقه اللي هي بيفتح فيها الاسوفاجاس في قلب الايه؟ يعني دكتور الرومينال ريسيس هو ده اللي بنشوفه احنا مباشره خلف الريتيكولوم. ايوه بالظبط. ايوه بالظبط. يبقى هو ده الرومينال ريسيس. ايوه اللي هو هنا كده، اللي هو ده. ده الرومينال ريسيس. ده الرومينال ريسيس. ودي الريتيكولوم. وده الريتيكولوم. فده اللي هتقول ايه؟ الرومينال ريسيس، اللي هو يمثل الكرينيال بلايند فنترال ساك. تمام؟ خلينا نكمل الشرح على الموديل عشان برضو ايه نشوف الايه الاجزاء. يبقى اتفقنا ان هنا ادي الريتيكولوم، وبعدين ايه؟ الرومن، وهنا ده الليفت لونجيتودينال جروف المفروض ماشي فيه البلاد فيزلز والنيرفز، والليفت لونجيتودينال جروف هيقسم الرومن الى دورسال رومينال ساك وفنترال رومينال ساك. وبعدين هنا بيبقى فيه الكوروناري جروفز، ده الدورسال الليفت دورسال كوروناري جروف، وده الليفت فنترال كوروناري جروف، ويبقى دي الكودو دورسال بلايند ساك، ودي الكودو فنترال بلايند ساك، وده الكودال ترانسفيرس جروف هنا اهوت، كودال ترانسفيرس جروف، وهنا الكرينيال ترانسفيرس جروف المفروض. تمام. السبلين زي ما اتفقنا ادي المكان بتاعه، بيبقى برضه من عند السيفنث انتركوستال سبيس، وممكن يرجع معانا لورا شويه، انما البدايه بتاعته هنا من عند الايه؟ السابع. الريتيكولوم زي ما احنا شايفين هو اللي فيري كلوز. الريتيكولوم هنتكلم عنه بيبقى باي ريفورم ان شيب، يعني عامل زي الايه؟ يعني باي ريفورم زي الشنطه كده بالطول شويه او اليبتيكال، وموجود قدام الرومن، يعني ليفت تو ذا ميديان بلين. ليفت تو ذا ميديان بلين يبدا من عند الضلع رقم 6 وينتهي عند الضلع رقم 8 تقريبا، ومن بعدها يبدا مين؟ الرومن لغايه البلفيك اندت، يعني من عند الضلع السادس يبدا الريتيكولوم. تمام. ولكنه ليفت تو ذا ميديان بلين. لو احنا لاحظنا هنلاقي ان في علاقه قريبه قوي ما بين الريتيكولوم وما بين القلب، فيري كلوز. المسافه في الابقار والجاموس حوالي 3 سم، يا دوبك الديافرام، جدار الديافرام هو اللي ايه؟ هيفصلهم يعني، وشويه السبيسز اللي موجوده كان بريتونيوم وبلورا من الناحيه الايه؟ الثانيه، خصوصا الليفت فنتريكل. هو طبعا الليفت فنتريكل هو الاقرب، لان الرايت فنتريكل زي ما اتفقنا بيبقى ايه؟ قدام. احنا قلنا النصف الامامي او الكتله الاماميه من القلب كلها يمين، والكتله اللي خلف كلها ايه؟ شمال. بغض النظر انا بصيت على القلب من على الناحيه الشمال زي دلوقتي دي كده، فهو ده الليفت فنتريكل. وحتى لو بصيت من الناحيه اليمين برضه هتبقى الجزء الخلفي ده هو ده عباره عن الليفت ايه؟ فنتريكل. هنا الجزء الامامي ده هنا ايه؟ ده هيبقى ده الرايت فنتريكل، وعلى الناحيه برضه من الناحيه الثانيه يبقى برضه هو رايت فنتريكل. تمام. عفوا، في سؤال بالنسبه للريتيكولوم.
لما يحصل فيها ريلاكسيشن، لما تكون في ريلاكسيشن بيريود حتستقر على الجزء السفلي من التجويف البطني. هل ستستقر على التندينيوس بارت اوف دايفرام ولا لا؟ ده التندينيوس بارت بتاع الدايفرام ده في السنتر، على الماسكولار بارت، الجزء على الدايفرام، على الجزء ولا حتكون في الجدار البطن اللي من الاسفل حتستقر؟ لا هو المنطقه دي اللي هو فيها الريتيكولم بالتحديد، دي فيها جزء من جدار من الديافرام اللي احنا بنسميه الستيرنال بارت اوف ذا ديافرام. الديافرام في كل الحيوانات بما فيها الاوكس بيبقى ليه عباره عن جزء في السنتر بنسميه تندينيوس سنتر، وجزء في البريفري بيبقى عباره عن عضلات ماسكولار بارت. هذا الجزء اللي في البريفري ده له اجزاء، جزء يمسك مع الضلوع اسميه كوستال بارت ماسكولار، وجزء تاني هيمسك مع الفقرات القطنيه اسميه اللامبر بارت، وجزء هيمسك مع الاسترنال اسميه ايه؟ استرنال بارت. فهنا الريتيكولم موجود على الماسكولار بارت اللي هو بالتحديد من ايه؟ الاسترنال بارت. طيب دكتور، بالنسبه للبورتال فين هيعدي من انهي حته من تحت بالضبط، ولا هتكون اعلى شويه؟ لا، البورتال فين هنا ملوش علاقه خالص بالجزئيه دي. البورتال فين بيكون خلص. هنشوف دلوقتي لما نيجي نتكلم على الليفر هنتكلم على البورتال فين. تمام. هنفتح نشوف الايه العينه ديت. احنا دلوقتي كده هنحاول نخرجها اهو. ادي هنا الرومن زي ما حضراتكم شايفين، وادي السبلين، ودي الناحيه الايه الليفت سيرفيس اهو. لو حبينا ان ايه نبص على الناحيه اليمين، ده الايه الاسوفاجس ومنطقه الايه الكاردياك اوبننج، وده جزء من الايه من الديافرام المفروض موجود عندنا. وبعدين ده الاوميزم اللي هو الجزء الثالث، يعني احنا قلنا في الريتيكولوم هنا اهو، وبعدين ده الاوميزم، وبعدين في منطقه بعد الاوميزم ما بيخلص يبدا الايه الابوميزم. تمام. احنا هنا ده هيبقى عباره عن الرايت لونجيتودينال جروف، وهنا دي الكودو دورسال بلايند ساك، وادي الكودو فنترال بلايند ساك، وده الترانسفيرس ايه الكودال ترانسفيرس جروف. ده الكودال ترانسفيرس جروف. هنا يمكن مش مرسومه او مش واضحه قوي حته الايه الرومينال ايلاند او اللي هي الانسولا رومينيز اللي هي من الرايت كوروناري من الرايت اكسسوري للرايت لونجيتودينال، مش مرسومه او مش موجوده عندنا في الايه في النموذج او في العينه بتاعتنا. لو حبينا نبص على منظر تاني يمين برضو عشان نبقى متخيلين، انا عندي مثلا هنا الاسوفاجس اهو كده، وبعدين في عندي هنا ده الريتيكولم، وبعدين دورسال رومينال ساك، الفنترال رومينال ساك، وبعدين هنا من عند الريتيكولم يبدا الاوميزم، وبعدين الايه الابوميزم. الاوميزم زي ما حضراتكم شايفين هيبقى موجود على الناحيه اليمين بالنسبه للايه للمعده كده. طبعا دي بقيه الايه الرومن، فيبقى ده الاوميزم وده الابوميزم. وطبعا الابوميزم ده ليه ايه اجزاء نتكلم عنها، وده عباره عن الايه الريتيكولم. ده الشكل الخارجي، ودي الرومن بقى الدورسال رومينال ساك، ودي الفنترال رومينال ساك، وهنا قلنا ده الاتريوم رومينس، ومش باين عندنا هنا كده الايه الرومينال ايه ريسيس، او اذا كان هيبقى في جزء منه هيبقى تحت يعني. تمام. لو حبينا نبص على الاستراكشرز الداخلي او التركيب الداخلي للمعده، فزي ما اتفقنا ان بالنسبه للرومن من الداخل بلاقي في عندي حاجه اسمها رومينال بابيلي، بلاقي دي الرومينال بابيلي اهيت، كل ديت بتبقى ليف لايك عامله زي ورق الشجر، او تانج شيب رومينال بابيلي اهيت. ودي الرومينال بيلرز، الرومينال بيلرز اللي هي كان بيقابلها من الخارج الرومينال جروفز. الرومينال جروفز دي اللي ماشي فيها البلاد فيزلز، وبتبقى يعني عليها والنيرفز والليمفاتكس، وفي فات بيبقى ايه بيغطيها. وزي ما احنا شايفين الرومن بيبقى فيه ماسلز، وخاصه هذه في الجدار بتاعه. بالاضافه الماسلز دي السموث ماسل فايبرز موجوده اكتر، هي اللي عاملاه الايه الرومينال بيلرز عشان تعمل الكونتراكشنز بتاعت الرومن اللي احنا بنسمع صوتها من الايه من الليفت بارالامبر فوس. تمام. فده شكل الايه الرومن والرومينال بابيلي اللي موجوده فيه. من الملاحظ ان الرومينال بابيلي از ابسنت، الرومينال بابيلي مش موجوده في الرومينال بيلرز.
الرومينال بابيلي هنا مع البيلرز ما عليهاش بابيلي. تمام. ومش بس البيلرز اللي ما عليهاش بابيلي، ده كمان سقف الرومن ما بيبقاش عليه بابيلي. يعني لو احنا شفنا العينه دي، ادي هنا دي الرومينال بابيلي اهيت والبيلرز، وهنا جزء من الروف بتاع الرومن، تحس ان ايه البابيلي بتبتدي تظهر لغايه ما تتلاشى على الايه، على الجدار او السقف بتاع الايه الرومن. هذا الكلام غير موجود في الاوكس، في الشيب والجود. الشيب والجود الرومن بتاعهم بيبقى عليه بابيلي حتى في الايه، في البيلرز وفي الروف. يبقى هنا ادي ده مثلا عينه بتاعت الشيب الاستومك، فهنا بص السقف كله عليه ايه، رومينال بابيلي، والبيلرز برضو يكاد يكون عليها بس ايه صغير شويه. فالرومن في الشيب والجود بيبقى عليه بابيلي. بما ان احنا فاتحين من الداخل، خلينا نبص على شكل الايه الريتيكولم. ادي هنا الريتيكولم في حاله الشيب والجود بيبقى عباره عن هيكساجونال وبنتاجونال سيلز، بيبقى سداسيه وخماسيه الايه، خلايا خماسيه وسداسيه تعرف بالريتيكولار سيلز، والفلور بتاع هذه السيلز بيبقى عليه بابيلي. في الاوكس احنا يمكن في عندنا عينه للريتيكولم كامله يعني عندكم، دي جزء من الريتيكولم اهو هنا في الاوكس. ولاحظ ان الارتفاع بتاع الريتيكولار سيلز حوالي سنتي، الريتيكولار الوول بتاع الريتيكولار سيلز about 1 سنتيمتر، والبوردر بتاعها بيبقى سريتد خاصه في البافالو. دي في الجمال؟ في الاوكس. دي في الاوكس. في الاوكس دي بافالو. في الجاموس بيبقى سريتد. الجمال الوضع مختلف تماما خالص، حاجه ثانيه خالص يعني. بيبقى فيه الايه 12 بارالل سيركولار بارالل فولدز سبونجي وسبونجي في التكتشر بتاعه. هنا طبعا ده الانتيريور بتاع الايه الريتيكولم، انما هو قبل ما نشوف هو الوضع بتاعه او الشكل بتاعه الخارجي من بره، دي عينه حقيقيه حافظينها بالتكنيك اللي هو الجديد، زي ما انتم شايفين فليكسبل وواضحه جدا. هنا الجزء ده اللي بسميه الريتيكولار جروف، عباره عن رايت ليب وليفت ليب، شفتين اهمت ريتيكولار جروف. الشفتين دول بيبقى الفلور بتاعهم موجود ساعه ما بيجي الحيوان الساكلينج انيمال، بيتضموا على بعض التو ليبس دول ويتحول لي هذا الى ريتيكولار كانال او ما يعرف بالاسوفيجيال جروف. ده جزء من الاسوفيجيال جروف او من الجاستريك جروف او الفنتريكولار جروف، كل دي مسميات، وهو ليه هنا اجزاء او اولها الريتيكولار جروف ده، وفي جزء تاني في الاوميزم وفي جزء في الايه في الابوميزم. فاهم؟ خلينا نقلب الايه الريتيكولم كده نبص على شكله. طبعا هنا البقايا دي كلها كانت ايه الرومن اهو، ده من الخارج، وهنا المكان اللي كان فيه الريتيكولار ايه جروف، واضح اللبسه اهيت، وهنا دي فتحه الايه الاسوفجس، ادي الايه الاسوفجس، والريتيكولار جروف زي ما اتفقنا هيفتح على الايه على الاوميزم على الناحيه الايه اليمين. هنا المنطقه اللي فوق دي، المنطقه اللي هنا دي كده، دي منطقه الايه الاتريوم رومنس، الاتريوم ايه رومنس اللي هي فتح فيها الايه الاسوفجس. يعني الاسوفجس اول ما الاكل بيجي هيدخل هنا في المنطقه دي على المنطقه اللي بنقول عليها الاتريوم ايه رومنس، وطبعا لو الحيوان ده رضيع هينزل الاكل مباشره على الايه اسوفيجيال على الريتيكولار جروف كده، ومنه مباشره على ايه الفتحه دي اللي هي تدخل على الكوره اللي احنا بنقول عليها الايه الاوميزا على الناحيه اليمين. فالاوميزو الفتحه الريتيكولو اوميزال اوبننج ديت، الريتيكولو اوميزال اوبننج موجوده في انهي جدار من الريتيكولم؟ موجوده في الجدار الايمن، لان الاوميزا موجوده على الناحيه اليمين. تمام؟ فده بالنسبه للايه للريتيكولم من الداخل. والرومن برضو من الداخل زي ما احنا شايفين الايه الرومينال بابيلي بشكلها الايه التونج شيبد او الليف لايك رومينال بابيلي. قبل ما نكمل كلامنا برضو على الرومن، نحب نبص على الكروس سيكشن ده. واضح هنا ان الرومن اهوت واخد ادي الفرتبرا اهيت كويس، الرايت تو ذا ميديان بلين وليفت تو ذا ميديان بلين. الرومن واخد الليفت هاف كله، وكمان في جزء منه زي ما احنا شايفين اهو
ممتد على الناحيه الايه اليمين. طبعا ده الدورسال رومينال ساك، ودي الفنترال رومينال ساك، ودي ممكن تبقى كرين ترانسفيرس بيلر. وعندي هنا ده السبلين، ده السبلين، ودي الفنترال رومينال ساك، وادي الليفت لونجيتيودنال جروف، وده الرايت لونجيتيودنال جروف. واللي على الناحيه اليمين ده كله الليفر. الرومن لما دخل الليفر المفروض ان هو بيبقى موجود كده ورا الديافرام مباشره بالعرض. الرومن يدخل يزق الليفر كده، فبدل ما كان الليفر دي الرايت لوب وده الليفت لوب، لما الرومن يجي يخلي الليفر يبقى ساجيتال امبوزيشن، يخليه ايه؟ ساجيتال امبوزيشن. فالرايت يبقى ورا كودو دورسال، والليفت هيبقى كرينيو فنترال. الليفت يعني هنا ده الليفت ايه؟ لوب بتاع الليفر كرينيو فنترال، والرايت هيبقى كودو دورسال ومعاه الايه؟ الكوديت لوب. فزي ما احنا شايفين في الكروس سكشن ادي الليفر والهيباتيك فينز، الفروع بتاعته اتجمعت وصبت في قلب الايه؟ الليفر، زي الفتحات اللي احنا شايفينها دي. وطبعا اللي باين عندي هنا ده كله عباره عن الايه؟ الاوميزم. ده عباره عن الاوميزم، واللي تحت دوت هو عباره عن الابوميزم. كل ده كده الابوميزم، تمام. وطبعا ده في الايه؟ في الشيب والجوت، العينه دي بتاعت جوت. الاوميزم زي ما احنا شايفين متغطي بالليفر، مش هيبان عندي وصعب ان انا اجيبه بالسونار لانه متغطي تماما بالليفر. لو احنا بصينا على نفس العينه نفسها اهو، ادي الحيوان وشه كده كويس، دي الناحيه اليمين دي الناحيه الشمال، وادي الديافرام اهوت، وده التندينيوس سنتر اللي احنا اتفقنا عليه، ده التندينيوس سنتر، وده الكوستال بارت بتاع الديافرام. الكوستال بارت بتاع الديافرام احنا قلنا الديافرام بسرعه كده كان ليه اجزاء، وهنرجع للعينه برضه ده تاني. يعني الديافرام ليه جزء من بره، ده اللي هو الماسكولار بريفري، الحافه بتاعته بتاعت الديافرام بتبقى عباره عن عضلات كلها كده، واللي من جوه ده بسميه التندينيوس سنتر. تندينيوس سنتر او ده كروس سكشن دكتور، ده رسم دايجراماتيك يعني دايجراماتيك. انما التندينيوس سنتر ده بيبقى عامل زي شكل القلب او زي راس الارنب لو انت عايز في الحقيقه يعني. مقطع عرضي يعني. ده زي مقطع عرض. وهنا ده الدورسال بارت، ده بنسميه اللامبر بارت. اللامبر بارت يعني احنا الكوستال كل ده كوستال ماسكولار سوري. ماسكولار في الحافه 3 اجزاء، كوستال اهو ده رقم 1، كل ده كوستال هيمسك مع الايه؟ مع الضلوع كويس، وجزء فوق هيمسك مع اللامبر فيرتبري بسميه رايت كروس وليفت كروس، دول ماسكين مع اللامبر فيرتبري. وجزء تاني يمسك مع الاسترنم هنا كده برضه ماسل، هذا اسميه ستيرنال بارت. يبقى الديافرام عباره عن جزئين، A تندينيوس سنتر وB ماسكولار، وB عباره عن 3 حاجات، كوستال وستيرنال ولامبر، واللامبر عباره عن رايت كروس وليفت كروس. معايا؟ ده التقسيمه بتاعت الايه؟ الديافرام. فهنا ادي الايه؟ الاسوفيجاس عدى من الديافرام ودخل على المعده، وبالتحديد على منطقه الاتريوم روميدس. فهنا احنا دي الناحيه اليمين شايفين مين؟ شايفين الليفر متغطي بالديافرام. ادي الديافرام اهو، ده الكوستال بارت. الليفر مغطي تماما على الاوميزم. فين الاوميزم؟ احنا مش شايفين اوميزم هنا، احنا شايفين ده الابوميزم اهو، ده الابوميزم. فين الاوميزم؟ الاوميزم يبقى صغير في الجوت، في الجوت، واهو ادي الاوميزم اهو، ادي الاوميزم كويس. يبقى ده عباره عن الاوميزم وادي الايه؟ الابوميزم. الاوميزم في الحالتين متغطي، يعني في الابقار والجاموس وفي الاغنام متغطي بالليسر اومنتم. ايه ده؟ ده الليسر اومنتم، مش ده الليسر كيرفتشر بتاع الابوميزم. المعده الحقيقيه زيها زي المعده بتاعت الانسان وزي بتاعت الدوج وبتاعت الحصان، ليها جريتر كيرفتشر وليها ليسر كيرفتشر، تمام. فهذا الجزء اللي ماسك في الليسر كيرفتشر بتاع الابوميزم وماسك في الدودنم هو ده اللي بسميه ليسر اومنتم. الليسر اومنتم مغطي تماما الاوميزم،
والاوميزم حجمه في الاغنام بيبقى صغير اذا ما قورن بالابقار والجاموس. الاوميزم بيبقى حجمه صغير خالص، وزي ما قلنا از هيدن، يعني مستخبي خالص بمين؟ بالليسر اومنتم وبالليفر اهو. يبقى ده عباره عن الاوميزم. شوفوا متغطي بايه دلوقتي؟ متغطي بالليفر ومتغطي كمان بمين؟ بالليسر اومنتم اهو. تمام؟ في في الابقار بيبقى متغطي معظمه بالليسر اومنتم. يبقى انا في الابقار في الناحيه اليمين مش هشوف، لو انا فتحت مش هشوف الاوميزم خالص، هشوف الليسر اومنتم. وفي الحقيقه في الناحيه اليمين في الابقار ما بشوفش اي فسره خالص، بلاقي الليسر اومنتم وبلاقي الجريتر اومنتم. الحاجه الوحيده اللي بشوفها في الاحشاء هي عباره عن الدودنم. بس لما بنصور بالسونار يا دكتور ممكن تبان الجدار بتاع الاوميزم لما بنصور بالسونار بيخترق بقى بيخترق من انا بتكلم لو جراحه مش هتشوفه الا اذا شلت ايه او قطعت في الليسر اومنتم، انما السونار بيجيبه بالظبط. حتى طب وفي الماعز حتى الدودنم يا دكتور مش هيبان كله، هيكون متغطي جزء منه. في انهي في الابقار والجاموس؟ ما هو تبع الدودنم ده اجزاء واخد بالك، انما الجزء اللي هو بيبقى جاي الديسندنج دودنم واخد بالك ده بيبقى واضح تماما، ده اللي ماسك فيه الايه الجريتر اومنتم. بعدين يختفي لان هيلف بقى عشان يعمل الايه الكودال بارت ويبقى السندنج دودنم. تمام. السؤال هل في الماعز كمان بتقدر تجيبه بالسونار الاوميزم ولا لا؟ ده انا اعتقد بيبقى صعب جدا. ليه؟ لان الليفر يعني مش حكايه ليسر اومنتم بس، لا ده ليفر بالظبط كده. تمام. نيجي هنا لو حبينا نفتح النموذج بتاعنا ده عشان نشوف من الداخل كده. احنا هنا زي ما اتفقنا قلنا ده الاوميزم والابوميزم موجود تحت. الاوميزم برضه بيبدا من عند ايه؟ زي ما احنا شايفين بحذاء الريتيكولوم، يعني يبدا من عند السيفنث انتركوستال سبيس ويكمل معايا يمكن لغايه الايه ال11 انتركوستال سبيس، ده الاوميزم. الابوميزم برضه يبدا من عند السيفنث انتركوستال سبيس، من عند السابع، ولكن الاوميزم كان كومبليتلي رايت تو ذا ميديان بلين. الابوميزم بيبقى فنترال يعني موستلي رايت تو ذا ميديان بلين، بس هو يعتبر فنترال وفي الميد لاين، تمام. والتصوير بتاع السونار هتبان الاوميزل فولد يعني واضحه. هاي الاوميزل فولد هنفتح دلوقتي ونشوفها. والابوميزل فولد ايضا. وهل بيبانوا في فرق بينهم ولا بالبوزيشن بس؟ لا يبان فرق. الابوميزم تكون اوضح الفولد. الابوميزم اوضح دكتور، وتكون البايلورس جايد لينا. ايوه يعني تبان بالسونار علشان فيها. ادي هنا جميل. ادي هنا الاوميزم اهوت، وهنا الاوميزم اهو. دي الاوميزا اللامينيه اهي في الايه الماعز، وهنا في الابقار والجاموس. الاثنين في الحقيقه متشابهين. يا ريت نعمل كلوز اب على الجزئيه دي. الاوميزم عباره عن اوميزا اللامينيه. هو طبعا جلوب عامل زي الكوره، وقلنا حجمه في الابقار والجاموس بيبقى كبير اذا ما قارن بحجم الايه الاغنام. واحنا بنقول الكلام ده ليه؟ لان بيبقى ليه اهميه في الناحيه الاكلينيكيه. لو انا جيت فتحت عملت بي ام البقره او جاموسه ولقيت الاوميزم بتاعها كبير، ما بقولش ده كبير، ده هو ده حجمه الطبيعي اذا ما قارن بتاع الايه الماعز. لو بتاع الماعز او الاغنام لقيته صغير وما اقولش ايه ده، لا ده فيه مشكله، لا ده هو ده الايه النورمال. تمام. طيب من الداخل زي ما احنا شايفين الاوميزم جلوب لايك او زي الكوره كده، وفي فتحتين طبعا. الفتحه بتاعت الايه اللي هي جايه من الريتيكولم اللي هي الريتيكولو اوميزال اوبننج، والفتحه الثانيه اللي هي الاوميزو ابوميزال اوبننج. اوميزو ابوميزال اوبننج. هنا الاوميزم من الداخل في الحقيقه زي ما احنا شايفين عباره عن اوميزا لامينيه. خلينا برضه نشوف نموذج للاوميزا اللامينيه هنا. غالبا ما جبناش اوميزم واضحه هنا يا دكتور. هي واضحه هنا. طيب ما فيش مشكله. المهم هم مترتبين في اكتر من طول، حوالي 4 درجات، يعني في طويل وفي اقصر شويه وفي قصير خالص. 4 درجات: برايمري وسكندري وتيرشري وكواترنري. تمام. الرومينال الاوميزا اللامينيه بيبقى عليها بابيلين من الناحيتين،
معظمهم عليهم بابيلي من الناحيتين، في بعضهم ما بقاش عليه بابيلي، انما معظمهم بابيليتد فروم بوث سايدز. يعني لو احنا مسكنا ورقه هم بيسموها الاوميزم اللي هو الورقيه، نعم. تمام، لانها عامله زي ورق الكتاب. فعباره عن كذا ورقه وحوالي 100 في الابقار والجاموس او 100 وشويه، ومترتبين في 4 اطوال، والفري ايدج بتاعتهم هم ماسكين كده همت وعاملين الفري ايدج. فالفري ايدج دي مع بعضها كده لما نركب دي معاها كده ثابت لي هنا كده، سايبين فراغ هنا، المكان اللي انا حاطط فيه صباعي ده اللي هو اوميزو، ده اسمه اوميزال كانال. اوميزال كانال. الاوميزال كانال هي عباره عن ايه؟ عباره عن السبيس اللي هو فنترال للفري بوردرز بتاع اللارجست اوميزال لاميني. يعني الاوميزال كانال هي عباره عن المنطقه دي، كل دي كده الاوميزال ايه كانال. اتعملت ازاي الاوميزال كانال؟ بين الايه الفري ايدجز اوف ذا لارج لاميني، لان احنا في صغيرين، الصغيرين دول بعاد عن القناه، الاوميزال لاميني الصغيرين بعاد عن القناه، انما اللي هيعمل القناه هي الايه الحواف بتاعت الايه الكبار اللي بيوصلوا لللومن تماما. فبيسيبوا لي فراغ، هذا الفراغ بسميه اوميزال كانال. الارضيه او الفلور بتاع الاوميزال كانال هو ده اللي انا بسميه الاوميزال جروف. يبقى الفلور اوف ذا اوميزال كانال از كولد اوميزال جروف، وهو ده الجزء من الجاستريك جروف اللي بيوصل اللبن في الحيوانات الصغيره او الساكلينج انيمالز الى الايه الى الابوميزا مباشره. يبقى هنا الاوميزال كانال، اوميزال جروف اللي هو الارضيه نفسها، والفراغ اللي هنا ده يمثل الاوميزال كانال. تمام؟ يبقى الجروف هو الفلور اوف ذا كانال. الفتحه زي ما اتفقنا هي عباره عن الاوميزو ابوميزال اوبننج، ودي برضو بتبتدي تدخلني على حاجه اسمها ابوميزال جروف. ابوميزال جروف برضو عباره عن 2 ليبس، ياخد الايه اللبن من الاوميزم مباشره الى الايه الى منطقه الايه الابوميزم، الى منطقه الابوميزم. طبعا الابوميزم في ابوميزال لاميني اهيت، والابوميزا لاميني تختلف عن الاوميزا لاميني ان هي ما فيش عليها بابيلي، بتبقى سموث، وبتبقى الارتفاعات بتاعتها تقريبا متقاربه، مش مترتبه في ايه في درجات زي ما شفنا في حاله الايه الاوميزا. تمام؟ ده بالنسبه للايه للابوميزم. الابوميزم يمثل المعده الحقيقيه بالنسبه للايه للاوكس والمقطرات، الشيب والجود، حتى الجمل برضو الايه، بس الجمل برضو وضعه مختلف، انما في عنده جزء يمثله الايه بنقدر نقول عليه الابوميزا اللي هي بارت. والجمل او الاوكس والغنم بيبقى في عندهم حاجه اسمها التورس بايلوريكس. ايه التورس بايلوريكس؟ طبعا الابوميزم كاي معده ليه جريتر كيرفتشر وليه ليسر كيرفتشر، يمكن احنا شفناها في العينه الثانيه دي كانت افضل شويه، دي عينه بلاستينيتد اهو. هنا ادي كل ده الابوميزم، فليه جريتر كيرفتشر وليه ليسر كيرفتشر وليه فاندك بارت وليه بادي، الجزء ده البادي، واللي ليه بايلوريك بارت. البايلوريك بارت اللي هو الجزء ده، والبايلوريك بارت برضو الجزء الواسع منه بسميه بايلوريك انترم، ولما يختنق اسميه بايلوريك كانال، ولما يختنق خالص ويبقى فيه السفنكتر من جوه اسميه منطقه البايلورس. ولكن منطقه البايلورس او البايلوريك سفنكتر من الداخل مش كامل، غير انكمبليت، بيبقى مش مكمل السيركولار سموث ماسل فايبرز، ما بتقفليش الايه السفنكتر قوي، فبيجي يستعاض عن هذا النقص بان يبقى فيه جزء عباره عن فايبرس تيشو مع شويه فات، ويبرزوا داخل الايه الجدار، ويعملوا لي ما يعرف بالتورس بايلوريكس، يعملوا جزء جوه هنا كده اسميه التورس ايه بايلوريكس. ده بيكمل النقص في المنطقه بتاعه الايه البايلوريكس سفنكتر. وبعد كده يبدا عندنا الايه الكرينيال بارت بتاع الديودرم. طبعا الليسر اومنتم ماسك في الايه في الجريتر كيرفتشر، في الليسر كيرفتشر بتاع الاستومك بتاع الابوميزم بالتحديد، وفي الدودنم، واسميه هيباتو جاستريك وهيباتو ديودينال، لانه بيبقى ماسك مع ايه مع الليفر زي ما احنا شايفين بالمنظر ده، ومخبي تحتيه مين زي ما قلنا هيبقى مخبي تحتيه الاوميزم. تمام؟ في سؤال اتفضل. سمحت، ايه الاورجنز اللي بتعدي من الدايفرام؟ الاورجنز اللي بتعدي من الدايفرام طبعا احنا لما رسمنا الدايفرام ما رسمناش الفتحات اللي هي في الدايفرام. فيه 3 فتحات اساسيه. الفتحه الاولانيه فتحه موجوده في التندينيا سنتر، بنسميها الكيفال اوبننج. هنا هيبقى في عندي فتحه، لو احنا مثلا قلنا دي هيبقى الكيفال اوبننج
تكون في النص يا دكتور تقريبا. بتبقى رايت تو ذا ميديان بلين مكان ما الكودا فينا كافا معدي، فهي بتبقى رايت تو ذا ميديان بلين، يعني بس مش محددين الايه اليمين والشمال. فدي الكيفا الاوبننج. انما يهمني تبقى موجوده فين؟ في التندينيوس سنتر. ويعدي منها الكودا فينا كافا فقط. لذلك يقولوا عليها كيفال فوريمن او كيفال اوبننج، يعدي منها الكودا فينا كافا. الفتحتين التانيين فتحه للاسوفاجس وفتحه لمين؟ للاورطه. فتحه الاسوفاجس بتبقى الاثنين موجودين في اللامبر بارت، فتحه الاسوفاجس والاورطه موجودين فين؟ في اللامبر بارت. الاسوفاجس بيبقى فيه عندي حاجه اسمها اللامبر بارت، احنا قلنا عباره عن رايت كروس وليفت كروس. تمام؟ فلو احنا متخيلين ان دي كده عباره عن الرايت كروس او الجانب الايمن من اللامبر بارت، عشان اتفقنا ان اللامبر بارت جزئين. أيوة. فهنا ده الرايت كروس، الاثنين دول كده رايت كروس. اللي هي ماسكولار بارت دكتور؟ اللي هو الماسكولار بارت. اللامبر بارت اوف ذا ماسكولار بارت. يس. كويس؟ رايت كروس. هنا هنلاقي فيه معدي مين؟ الاسوفاجس. فبنقول ان الاسوفاجس بنتريتس رايت كروس. يعني بيعدي من بين الاثنين. من بين الرايت كروس، هو الاسوفاجس يخش يخترق الرايت كروس فقط. ملوش علاقه بالليفت. الليفت كروس هنا مثلا لو احنا تخيلنا ان ده الليفت مثلا، خلينا نخليها الناحيه دي كده اهو كده. الليفت كروس بيبقى اقصر شويه، هلاقي في المنطقه دي هيبقى في عندي الاورطه. ده يبقى عباره عن ايه؟ الاورطه. فالاورطه ما بين الرايت كروس والليفت كروس، يعني ده ما بين الرايت والليفت. ليفت كروس. الاورتك هيتس ما بين الايه؟ الرايت والليفت. انما الاسوفيجيال هيتس دي الفتحه دي بنسميها اسوفيجيال هيتس. الاسوفيجيال هيتس بيبقى موجود في within the right cross. ودي هتكون في اليمين ولا مايله للشمال؟ لا، بتبقى رايت تو ذا ميديان بلين وليفت تو ذا ميديان بلين. ده طبيعي المكان الايه. هم في الحقيقه الاثنين، يعني الاسوفاجس برضه لما بيخترق المعده بيبقى ليفت تو ذا ميديان بلين، والاورطه اصلا ماشي برضه على الناحيه الشمال. الوحيد اللي هيبقى رايت تو ذا ميديان بلين هو اللي يبقى الايه؟ الكيفال اوبننج. كويس؟ طيب هل الاسوفاجس بيعدي معاه حاجه؟ بيعدي معاه حاجات، وهو معدي داخل البطن. كويس؟ فبلاقي فيه بيبقى فيه عصب اللي هو الدورسال اسوفيجيال فيجاس اوف نيرف، وتحتيه بيبقى فيه الفنترال اسوفيجيال فيجاس اوف نيرف. يعني الفيجاس نيرف العصب الحائر ده عشان يغذي يعمل باراسمباثيك انرفيشن لازم يخش للابدومن وهو طالع من المخ رقم 10. فيخش مع مين؟ راكب فوق الايه؟ الاسوفيجاس وتحتيه بسميه دورسال اسوفيجيال نيرف اوف فيجاس وفنترال اسوفيجيال نيرف اوف فيجاس. بالاضافه معاهم كمان بلاقي فيه شريان اللي هو رايح يغذي الايه؟ الاسوفيجاس، السيرفايكال الثراسيك بارت بتاع الاسوفيجاس. في فرع من الليفت جاستريك ارتري بيعدي يروح يغذي الايه؟ المريء. تمام؟ الاورطه بيعدي ومعاه راكب فوقيه انبوبتين. فوق الاورطه هنا بيبقى فيه ثراسيك داكت، بيبقى فيه عندي هنا الثراسيك داكت فوقيه والفينا ازايلوس. دول معديين ايه؟ معاه. الثراسيك داكت جايبه الليمف من اللامبر ترانك عن طريق جزء بيبقى فيوزيفورم لايك دايلاتيشن مع السيسترنا كايلاي عند الضلع. طبعا الاورتيك هيتس ده بيبقى عند مستوى الضلع رقم 13 اللي هو اخر ضلع الابقار والجاموس والارنام، عندهم 13 زوج من الايه؟ من الضلوع. فعند مستوى الضلع رقم 13 بيبتدي يبقى موجود هنا الايه؟ فتحه الاورطه. وقلنا ليه بنقول عليها اورتيك هيتس؟ لان بتبقى واسعه محبحه بتعدي اكتر من ستراكشر. انما دي اللي كانت بتاعت الكودا فينا كافا كان بيعدي منها فقط الايه؟ الكودا فينا كافا، مفيش معاه اي حاجه. حتى اللي بيبقى راكب مع الكودا اللي جاي مع الكودا فينا كافا اللي هو الرايت فرينيك نيرف بيبقى جاي بينتهي في الايه؟ في الديافرام من ناحيه الايه؟ الصدر، ما بيعديش معايا جوه الابدن. دكتور ممكن نشوفه مع هنشوف العينه ايه اللي موجود. طبعا برضه هنا دي عينه للابوميزم بتاع الاوكس اهوت. واضح ان هنا ايه؟ ابوميزا الايه؟ فولدس، بس مش مترتبه في ايه؟ في اطوال مختلفه، تقريبا نفس الاطوال وبتبقى سموث من ناحيتين. هنا برضه العينه دي فيها برضه ايه؟ ابوميزا الفولدس اهي. ادي الابوميزا اهو من الداخل، وواضح الايه؟ الابوميزا الفولدس واضحه جدا اهي.
تمام. هنا خلينا نبص على جزء، طبعا زي ما اتفقنا ان ده البايلوريك بارت اوف ذا ستومك او اوف ذا ابوميزم، ده البايلوريك بارت. وبعدين يبتدي هنا يعمل لي بايلوريك كانال، واضحه جدا. يبقى هنا ده البايلوريك انترم، الجزء المتسع ده، يعني عاملين زي القمعه اهو، ها، ده البايلوريك انترم. وهنا ده كان البادي بتاع الايه، الابوميزم، وبعدين بايلوريك انترم، وبعدين بايلوريك كانال. وبعدين هنا بنلاقي في جزء اختنق خالص اهو، من بره من الخارج الاقيه مختنق خالص عشان هيكمل كدودنم، بس من الداخل بلاقي في حته بارزه. ايه دي؟ كل دي عباره عن التورس بايلوريكس، شويه فات وايه وكونكتيف تيشو عشان يعوض الايه النقص في البايلوريك سفنكتر. تمام. ابتدينا ايه نشيل المعده، ويمكن احنا ما فتحناش دي لسه من الداخل. واضح هنا ادي الريتيكولم، ادي الريتيكولم اهوت، وادي الريتيكولار جروف هنا، وادي الاسوفاجاس اهو. فالاكل في او اللبن هينزل، هيعدي من الاسوفاجاس وينزل على الريتيكولار جروف اللي هم الرايت ليب والليفت ليب، وبيبقوا اوفرلابنج هنا في المنطقه دي، ويكملوا هنا تحت. نهايه الجاستريك جروف طبعا ده بيتقفل، التو ليبس دول يقفلوا الرايت والليفت، يقفلوا مع بعض، فيتحول لي هنا ده الى كانال. ونهايتها يبقى في هنا الريتيكولو اوميزال ايه اوبننج، اللي هي هتدخلني على مين؟ على الاوميزم. تمام. يبقى هنا الفتحه دي هتبقى الريتيكولو اوميزال اوبننج موجوده في الرايت وول بتاع الايه، بتاع الريتيكولم. احنا هنا كده دي الناحيه الشمال، تمام. فالناحيه اليمين موجود فيها الفتحه بتاعت الايه، الاوميزم، اللي هي الريتيكولو اوميزال اوبننج، اللي هتدخلني على ايه، على الاوميزم اهو. من هنا الاوميزم يعدي اللبن في المنطقه دي اللي بسميها الاوميزال ايه، كانال، اوميزال جروف. الاوميزال جروف زي ما قلنا هو عباره عن الارضيه او الفلور بتاع الاوميزال كانال. ايه الاوميزال كانال؟ قلنا دي اللي هي السبيس اللي موجود داخل الاوميزم، اللي هو اتكون نتيجه او انتهاء الايه الفولدس، لان الفولدس اللي هي الاوميزال لاميني دي او الاوميزال لاميني ما بتوصلش، مش نازله اسمى الاوميزم من فوق لتحت، لا ده هي لا تصل ايه الى الفلور، وبالتالي ثابت سبيس. هذا السبيس بسميه اوميزال ايه كانال. الفلور بتاع السبيس ده اللي بسميه الاوميزال ايه جروف، وده الجزء الثاني من الجاستريك جروف. بعد كده هيكمل هنا عندنا زي ما اتفقنا بيه الجزء اللي احنا بنقول عليه الابوميزال كانال، ويبقى هنا اللبن نزل في الابوميزم، يتم هضم الايه البروتينات والحاجات اللي موجوده فيه داخل اللبن. طبعا واضح هنا طبعا عندنا الايه الجروفز اللي بيقابلها هنا البيلرز، ادي البيلرز اهيت، وهنا ده الريتيكولم، والجزء اللي فوق ده احنا سميناه ايه، رومينال اتريوم، والجزء اللي تحت ده سميناه رومينال ريسيس، ودي الكودال دورسال بلايند ساك، ودي الكودال فينترال بلايند ساك. وهنا دي الكوروناري بيلرز، ها الكوروناري ايه بيلرز اللي موجوده، ده الليفت كوروناري بيلر، الليفت فينترال كوروناري بيلر، ودي الليفت دورسال كوروناري بيلر اللي هم يقابلهم الليفت دورسال كوروناري جروف والليفت فينترال كوروناري جروف، ودول البلايند ساكس من الخارج وهنا من الداخل. تمام. وهنا دي الترانسفيرس ايه بيلر اللي هي كانت عامله لي الايه الترانسفيرس جروف من الايه من الخارج، بتكمل لي معايا هنا كترانسفيرس بيلر، وقلنا فيها سموث ماسل فايبرز، وشفنا البيلرز قبل كده. ده بالنسبه للايه للجزء ده. طيب لو جينا حبينا نشوف يبقى واضح جدا ان الرومن كان هاجم هجمه شرسه على الابدومين، ومحتل جزء كبير، النصف الايسر من الابدومين، وكمان في جزء ثاني من الايه من الناحيه اليمين. طبعا ما ننساش ان احنا في بعض الاحيان زي ما اتفقنا ان الابوميزم موجود فنترال للرومن، الابوميزم موجود فنترال للرومن بين الفلور على الناحيه اليمين. احنا عايزين بس العينه اللي هي ديت. في الابقار والجاموس الابوميزم بيبقى متثبت من الامام اكتر ومن الخلف، وبالذات في الابقار متثبت من قدام. بايه؟ احنا نسينا ان الاوميزم في الابقار والجاموس حجمه كبير جدا وتقيل، لان بقى فيه هنا بيمتص الايه الميه، وبتبقى الماده الغذائيه بتبقى عباره عن سوليد، والبابيلي دي موجوده كانها مطحنه جرايندنج للفود. فالمهم بيبقى الاوميزم الاكل فيه ما فيش فيه ميه وتقيل، فعامل تثبيت للريتيكولا للابوميزم من الامام، ومن الخلف متثبت من هنا بالايه بالدودنم، والدودنم مشدود من فوق بالميزوديودنم وبالجريتر اومنتم. فاصبح الجزء اللي هو السهل اللي ممكن يحصل له فلوتنج لو حصل انتفاخ هو الجزء بتاع مين؟ الجزء الاوسط للابوميزم. ساعه ما بيحصل ويعوم الابوميزم ويبقى فلوتنج يبتدي يتحرك، يجي يتحرك فين؟
في بعض الاحيان يروح جاي رايح تحت الايه الرومن، ويروح معدي على الناحيه الشمال. هو اصلا موجود على الناحيه اليمين او في الميد لاين، فلما يعدي الابوميزم على الناحيه الشمال اسميها ال دي اي او ليفت ديسبليست ابوميزم. ايوه ليفت ابوميزم ديسبليسمنت او ال دي اي ليفت ديسبليست ابوميزم. ويبقى موجود هنا ما بين الايه، الاقي الابوميزم اللي هو كان موجود تحت ده الاقيه طلع بقى هنا بين الايه الليفت ابدومينال وول وما بين الايه الروم. في بعض الاحيان الاقيه كمان ايه يطلع فوق برضه من مكانه ويبقى سميها رايت ديسبليست ابوميزم، ويبتدي نعمل الايه يتفتح ويعملوا عمليه، او حتى من غير فتح بيحاولوا يرجعوه مكانه ويعملوا حاجه اسمها اومنتو بيكسي. اومنتو بيكسي يثبت الاومنتم اللي هو تحديد الجريتر اومنتم في جدار البطن بحيث ان الابوميزم ما يتحركش بعد كده، او ابوميزو بيكسي لو هيثبت الايه الابوميزم. والليفت طبعا بيحصل بنسبه حوالي 90%، والرايت بيحصل بنسبه 10%، وساعات في بعض الاحيان يطلع لقدام كمان يسموها كرينيال ديسبليست ابوميزم بس بنسبه قليله قوي. والرايت يا دكتور يكون خطر لان غالبا ما يكون معاه تورشن، غالبا يكون معاه مع الرايت ديسبليست تورشن يكون خطر في للابوميزم نفسه. طبعا لو حصل تورشن للابوميزم المشكله مش في الاكل كمان يعدي او ما يعديش، المشكله في البلاد فيزلز. البلاد فيزلز اللي هي ايه جايه شوك، يحصل ايه، يحصل شوك بقى ويحصل جنجرين ممكن، او يعني الجزء ده يحصل له انفاركشن، ولو حصل انفكشن ممكن يحصل جنجرين وتعمل ايه مشاكل كتيره جدا. لان انت لما قفلت او لفيت وعملت تورشن البلاد فيزلز ايه خلاص اتقفلت، فيبتدي يموت هذا الايه الجزء وتعمل مشاكل وتعمل يكون في الم فيحصل شوك للحيوان. من الالم كمان قد يصل لان هو يعمل شوك. جميل. ده بالنسبه للايه ممكن بس فتحات على الحيوان. حاضر علشان دي مهمه. الفتحات بتاعت الديافرام لو سمحت يعني. حاضر. احنا طبعا هنا قبل ما نشوفها على العينه نشوف العينه الحقيقيه دي. هنا ادي الاسوفجس اهو، تمام. الفتحه اللي فيها الاسوفجس هي دي عباره عن الاسوفيجيال هيتس. دي الاسوفيجيال هيتس. طالما ده الاسوفجس ودي الاسوفيجيال هيتس يبقى ده وده هم عباره عن الرايت كروس اوف ذا دايفرام. الاثنين دول الرايت كروس هم لاحمين مع بعض هنا كده، والجزء ده كده ده هو ده الليفت كروس وده الاورطه. ده هنا ده الايه الاورطه. فالاورطه ما بين الرايت كروس بجزئيها اللي قسمهم الاسوفجس وما بين الايه الليفت كروس. الليفت كروس صغير، تمام. فهنا ده الايه الاورطه، وهنا ده الاورتيك هيتس اهوت، وهنا ده الاسوفيجيال ايه هيتس، تمام. طيب الفتحه بتاعت الكودا فينا كافه اهي، المفروض هنا اهي بس يعني هي مش مفتوحه شويه اهي. دي الكيفه الايه اوبننج في التندينال سنتر، تمام. ولا معايا يا جماعه؟ معاك. ده كده ايه بالنسبه لي نشيل الفيسرا يا دكتور. نشيل بقى هنا الفسرة. هنا قبل ما نشيل الفسرة بس يهمني برضو نبقى عارفين ان الناحية الشمال الطبيعي ان كان بيبقى دايما مليانة بالجوجنم. فطبعا الكرش هنا لما جه خد الناحية الشمال كلها وشفنا ان هو زاح الليفر على الناحية اليمين وخلاه ساجيتال امبوزيشن. وحتى الكيدنس الكليه الشمال اللي هي المفروض برضه موجوده شمال بنلاقيها في الابقار والجاموس بندولس عامله زي البندول، والرومن يحتل المنطقه يزحها يجيبها على الناحيه اليمين. لما تروح الناحيه اليمين تلاقي الرايت كدني موجوده، تقول لها طب انا اقعد فين؟ تقول لها معلش تيجي تقعدي ورايا وتحتي. دي الليفت كدني هتبقى ايه رايت تو ذا ميديان بلين بس كودل تو ذا رايت كدني اند فنترال تو ات، تمام. دكتور الجزء الساطع ده ايه اللي فين؟ شو الجزء الساطع ده؟ ده اعتقد يعني ممكن يكون مثلا جزء من الميزنتري. يعني ده مثلا الميزوجوجينال، بس طبعا ايه مش متلون ولا حاجه، الجوجينال ارشيز والحاجات دي. ده هيبقى الايه الميزوجوجينال. الجوجينال طبعا بيسيح في البطن في اي حته. الجوجينال هو يعني ايه اي منطقه فاضيه في البطن يروح الجوجينال يقعد ايه فيها، تمام. طبعا هنا البنكرياس اهو، ده البنكرياس برضو من الحاجات الايه المهمه ان احنا نبقى عارفين مكانه موجود في السب لامبر ريجن. البنكرياس موجود في السب لامبر ريجن. ولما اجي اركب المعده بالمنظر ده، البنكرياس طبعا عباره عن تو لوبس بيلحموا مع بعض وبادي، رايت لوب وليفت ايه لوب. احنا هنا مثلا كده على الناحيه القدس على الناحيه الشمال اهوت، فيبقى هنا عندنا ده الجزء اللي هو من البنكرياس اللي ريليتد للسبلين، ده اللي هو الليفت لوب اوف بنكرياس. ده الليفت لوب اوف بنكرياس.
الجزء الثاني اللي ورا ده هيبقى ليه الرايت لوب اوف بانكرياس، هو بيبقى تريانجولار او كوادريلاترال ان شيب، والبادي هو اللي هيبقى ليه المنطقه اللي في النص هنا كده. دكتور لو حاولنا نصور بالسونار ممكن يجي معانا ولا؟ بيتصور بالسونار، بيجي بالسونار. بيجي وبعدين عندك برضو ويندوز ليه هنا الجايد بتاعك السبلين، واخد بالك، والرومن برضو من الحاجات اللي هي كاركترستيك ليه. والبنكرياس هنا طبعا بيجي يفتح